السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده معانا فيديو جديد ورد فعل جديدة. النهارده معانا رد فعل مختلف. النهارده هو عن ملعب مولاي عبد الله. شفت الملعب يا جدعان في مباراة البحرين والمغرب بفوز المغرب 1-0. شفت الملعب وقلت لازم اوريه الحاج باجواء الليلية، واوري الحاج ازاي الاجواء الليلية وانوار الملعب بالليل هتبقى عاملة ازاي. في البداية كده لو ما عملتش لايك انزل اعمل لايك، ولو ما اشتركتش انزل اشترك في القناه. بنقدم محتوى كروي على المغرب يا جماعه، ومن احسن المنتخبات اللي في الوطن العربي كلها هي المغرب. عشان كده كل المحتوى بتاعنا على المغرب واهالينا في المغرب. وصراحه اشكر الناس كلها على التعليقات الجميله وعلى الاشتراكات اللي بتجيلنا، وشكرا يا جماعه والله. الناس كلها التعليقات كلها على راسي يا جماعه. فيلا بينا نشوف ردة الفعل مع بعض ونشوف الملعب هيبقى شكله عامل ازاي بالليل، واخلي الحاج بقى يوريكم الدنيا تبقى عامله ازاي. يلا بينا يا جدعان، يلا بينا. انا واقف في مباراه المغرب والبحرين. ده الهدف اللي جابه المغرب في اخر دقيقه لو انت فاكر. بص بقى جمال الملعب وحلاوه الملعب بقى بالليل يا بابا. بص جمال الاستاد، دي تحفه فنيه. بص جمال الاستاد يا بابا بالليل. شايف الانوار وشايف اللي بتاع مولاي عبد الله ومش عارف شفت ايه. الاستاد عامل ازاي يا مصطفى؟ لا حاجه تحفه فنيه صراحه يا بابا. اتفرج يا عم، اتفرج يا عم على التف. بص بيعمل لك ايه، شغل بقى عالي بقى ومش عارف ايه وقول مش عارف ايه. دي مهندسين من المغرب اللي عاملين الشغل ده. اكيد دي مهندسين عامه، دي مهندسين. حاجه خرافيه اللي هو يعمل لك ملعب بالجمال ده. شفت نجمه المغرب حلوه ازاي؟ انا بقول لك اهو، شايف الملعب عامل ازاي وشايف جمال الملعب. فاهم انت يا مصطفى اللي ما عندوش ملعب زي ده، الله الله على العالم. العالم جمال العالم. اتفرج اهو الاستاد كله، الاستاد كله علم بتاع المغرب. انا شفت الجمال ده قلت انا لازم اتفرج مع الحاج عليه صراحه، ولازم اوري الناس. يعني الناس اللي ما شافوش الملعب، طبعا المغاربه كلها عارفين الملعب. انا بتكلم عن الناس اللي هي مش المغاربه اللي هم مش عارفين الملعب، فبوريهم من خلالي الملعب. لما من بره بالجمال ده والحلاوه ده، امال جوه ايه؟ جوه اللبس جوه عامله ازاي؟ انا مش فاهم والله. الارضيه بتاعت الملعب عامله ازاي؟ المدرجات عامله ازاي؟ بص الانوار دلوقتي تقريبا الانوار هتفتح دلوقتي كلها، وهتلاقي الملعب بقى بدأ بقى يطلع. بامانه يا مصطفى، يبهر بامانه يبهر يا جماعه والله. الواحد يشكر على كل من عمل هذا الاستاد. لا جميل يا بابا. الفراشين للصنايعيه لكل بني ادم حط ايده في الاستاد ده اهو. تسلم ايده. لا بجد والله، يعني حاجه بسم الله ما شاء الله. وحاجه يعني الواحد فخور بيها يا جماعه، اللي يكون في الوطن العربي استاد بالحلاوه والجمال والروعه دي. حاجه انت ما كنتش تتوقعها. هو استاد واحد بس اللي معمول؟ استاد كتير، استاد كتير قوي. طيب في الحسن، في استاد الحسن، وفي طنجه، وفي محمد السادس واستادات كتير قوي. يعني استادات كتير قوي حلوه. بس يا جماعه، بس الاستاد ده من احسن الاستادات اللي الواحد شافها صراحه، والواحد مش هيشوف زيها. لا في استادات حلوه برضو. انا عايز اعمل حلقات على موضوع الاستادات اللي في المغرب، واشوف مين اللي قايمين بعمليه الاستادات ديت، لان دي فخر للمغرب اولا، وفخر لنا احنا عرب. صح واخوه. عشان في واحد في التعليقات بيستغرب ان انا بقول الحارس بتاعنا اللي قصاد الكوره. هو ده الحارس بتاعي انا، بتاع المصريين، بتاع المغاربه. احنا عرب واحد، بالظبط، ديانه واحده. فلو المغرب كسب يبقى العرب كلها كسب. صح، انا كسبت. واشكر على كل من هو كتب لي في التعليقات. تعليقاتك على راسي من فوق. بص هو ده الملعب برضو، يعني جايب لك الملعب هو لسه في البدايه. بص الجماهير كانت قاعده فيه. بص الملعب من جوه عامل ازاي. المدرجات نفسها لونها احمر، واخد بالك انت. كراسي المدرجات لونها احمر في اسمر كمان اهيت. اللي بيزين المدرجات ديت جماهير المغرب. ده حاجه اكيده. بص حتى الملعب، الدخول بتاعت الملعب عامل ازاي بقى. بص الاضاءه، وبص اللي بتاع. انا بوريك الملعب مش بوريك المباراه. فانا بوريك الملعب من جوه عامل ازاي. شفت الملعب دخلت اللعيبه. ايوه دخلت اللعيبه عامله ازاي. اللعيبه عامل ازاي. واخد بالك. بص الاستادات، بص الكراسي فخمه عامله ازاي. الكراسي مصروف عليها، حاجه نظيفه مصروف عليها. الشعب المغربي يستاهل لانه مش بتاع تخريب. يستاهل صراحه. ناس صرف على استاد زي ده. كل واحد بيجي بالاسره بتاعته. بص يا ولد بتاع الموقعات البدلاء ومدربين.
حاجه يا جدعان، والله انا اسقف يا جماعه. فخر ليا وفخر لنا وفخر للعرب وفخر لكل واحد تمام بيحب وطنه. جواد الملعب ودواء وليد المدرب بتاعهم وليد بتاع الرجراجي مدرب بص عالمي. دخلت الملعب، بص دخلت يا جدعان والله ملعب عالمي اقسم بالله. حاجه الواحد يفتخر بيها ان عنده في الوطن العربي ملعب بالفخامه والحلاوه دي، والله العظيم يا جدعان. طبعا انت شايف الدخله بقى، شايف ارض الملعب، اتفرج على ارض الملعب، اتفرج على الاستاد عامل ازاي بقى. يا مصطفى الجامعه المغربيه تستاهل، عندها فرق من الشباب للناشئين لاطفال بتاع. الجماهير المغربيه بقى عامله ازاي بقى؟ جماهير عاشقه لكره القدم والله بقى، عاشقه لكره القدم سواء رجال او حريم صراحه. انت تشوف الملعب اصلا يعني من حلاوته الجماهير اللي مزيناه والله يا بقى. بس الملعب اصلا لوحده حلو يعني، تحفه، ملعب لوحده جميل. بص تحفه. الواحد ما بيعرفش يلعب كوره ويخش ملعب زي ده يبقى احرف واحد في الدنيا. حصل والله. بص يا واد الملعب وحلاوه الملعب. فانا بقول لكم يا جماعه الملعب ده من احسن الملاعب في الوطن العربي كله، وبالذات الماتش ده انا اتفاجأت بيه واتفاجأت من حلاوه الملعب، من جمال الملعب. كنا عملنا عليه قبل كده ردة فعل، عملنا عليه بس عملنا عليه من الخارج. وكانوا الصبح مش بالليل. اول لما شفت الفيديو كان بالليل. لا الملعب يستاهل 10 على 10. وتحيه لاخواتنا في المغرب كلها، وتحيه للناس اللي كانوا قائمين على هذا الملعب. ملعب خرافي، ملعب جميل جدا يا جدعان والله، ويستاهل 10 على 10. يستاهل بصراحه 10 على 10. بس انا عاوز بس اقول لك على حاجه بس يا بابا كده، حاجه بسيطه كده. في منتخب الشباب احنا شايفين عظمه بتتقدم، شايفين كرة قدم بتتقدم، شايفين المنتخب الشباب اللي هو اقل من 20 سنة. مش عاوز اقول لك عيال، هم رجالة، بس رجالة في سن عيال. سنه لا اسمعني بس، سن يعني 17 سنة 18 سنة 16 سنة. الناس دي عندنا هنا في مصر تاخد بالك على قدها قوي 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 في الكورة. الناس دي في المغرب بتلعب نهائي كاس عالم. انت متخيل يا بابا اللي بتحصل؟ متخيل من ايه؟ يعني هسألك عن سؤال، ايه اللي يوصل المغرب ان فرقه شباب زي دي تلعب نهائي كاس عالم للشباب؟ دي حاجه يا بابا انا مستغرب منها. دي حاجه انا مستغرب منها، لان عندك الحاجه دي مش جايه كده يعني ايه من فراغ. من فراغ ماشي. الحاجه دي جايه على جهد وتعب وشقه ناس قائمين، ولا المواهب دي ناس مؤمنه بالمواهب دي، ناس اللي مخليها المواهب دي تلعب بره، تطلع تحترف، مسهله لهم الامور. عشان تكون فاهم، مسهله ليهم الامور انها تطلع تحترف بره. عندك في دول تانية مثلا زي مثلا البرازيل عندها محترفين كتير، بس البرازيل فيها عيب اللي هو اللاعب اقل من 15 سنه ما ينفعش يطلع بره البرازيل. لا المغرب مسهله الامور جدا، بتخلي اللاعب يسافر بيروح ويجي بس مع اهله طبعا اكيد عشان اللاعب صغير. لا انا هقول لك كلمه واحده اللي يخلي المغرب يوصل لكده، لان اللي قائمين على الرياضه في المغرب ايوه بيحبوا المغرب، بيحبوا الرياضه، بيحب البلد، مش الرياضه، بيحب البلد. ولذلك عاملين منظومه واسعه جدا لقطاع ناشئين تحت، زي الأكاديميات اللي معموله زي بتاعت محمد السادس ديت، بيجيب المواهب ويطلعها، يؤمن بيها، يؤمن بموهبه. انت عندك موهبه، انا تطلع تعمل معايشه هنا وهنا وهنا وهنا، فتلاقي اللاعب طالع عنده عقليه كره قدم محترف، هو لسه صغير. بتفيد المغرب، بتفيد المنتخب قبل ما تفيد الفريق. دي حاجه اكيد، وبتدخل عمله للبلد. طيب دلوقتي انت عندك نهائي من نهائيات صراحه انا خايف منها، وفي نفس الوقت متحمس ان لا انا مطمن، داخلي مطمن على اللعيبه بتاعتنا. طب انا عايز اسال سؤال، ايه الحاله الوحيده اللي المغرب ممكن يكسب فيها البطوله؟ ان الفرقه تكون يد واحده، مفيش حد يلعب لنفسه، مفيش حد يلعب للشهره، تبقى فرقه متكامله، حابه البلد، حابه اللعب للمزاج، تمام، يغفل ملعبه صح، يلعب على الهجمه المرتده، ما يفتحش الملعب، تمام، لان عندك الارجنتين لعيبه صراع جدا ومهاره جدا، واخد بالك؟ أيوة. واللي يخلي فرقه توصل لنهائي تبقى لعيبها حريف، حصل، واخد بالك؟ لا انا عايز كل واحد من اللعيبه اولا يحب بلده، اولا يلعب لاجل البلد، لنهائي البطوله، ياخد البطوله، هتبقى فخر له. وفي مثل بيقول لك النهائيات تكسب
ولا تلعب. ما انا بقول فانا لك عندي بالنسبه لي العب وحش بس اكسب. في الاخر هيجي يقول لي المغرب كسب نهائي يا من مصطفى، الارجنتين بس. انا هقول لك على حاجه. انا فخور باولادنا دول ان يوصلوا لنهائي كاس عالم. يعني ده فخور. حاجه ما بتتكررش كتير. عمرها ما كانت حصلت في العرب. ايوه ما بتتكررش تمام. كتير، انا بقول بس لك اهو. دي منين؟ من من المنظومه جهد. اللي عاملها الملك محمد، واللي عاملها فوزي لخشه، اللي عامل المنظومه دي. المفروض انا بتكلم بصراحه وبقلب سليم ان دول العرب كلها تتبع المغرب قدوه مش ليها. تتابع، تطلع تعمل معايشه في الجمعيه في المغربيه، المملكه تطلع المغربيه. تعمل معايشه يكتسبوا خبره. ما هوش عيب. انا ايوه مش عيب لما اطلع من مصر عندي هنا تمام واحد ده اداري حاجه ده اتنين حاجه ده اداري ده حاجه يطلعوا حلوه، حاجه حلوه. يشوفوا المنظومه دي معموله يشوف ازاي. ازاي الناس دي بتفكر، ازاي بتلعب كوره، واخد ازاي بالك؟ بتبني الفريق، ازاي بتطلع المواهب دي كلها. طلع المواهب. فانا بالنسبه لي المغرب ان شاء الله ان شاء الله يكسب الارجنتين في النهائي ان شاء ويبقى الله باذن بطل واحد كاس العالم. واحسن فريق صراحه انا شفته في البطوله كلها وكان المغرب، ولاعيبه كتير حلوه. مش عايز اقول لك احسن لعيب بالذات في المغرب مين، بس كله. لعيبه كتير لا. حلوه. بص بس من ياسر الفتره الاخيره بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ربنا ربنا يديله يحفظه على وان شاء نيته. الله يجيب جونين في النهايه عشان ان يبقى شاء هداف الله. البطوله. إن شاء هو الله. فرق جون، هو جاب 4 تجوان والهدافين اللي قدامه جايبين 5 والهدافين اللي قدامه كلهم طلعوا من البطوله، ما عادش الا هو. ان شاء الله في البطوله دي لو جاب جون يبقى هداف البطوله رسمي، لو جاب جونين يبقى هداف البطوله لوحده. مفيش حد بس انا معاه مش في عايز البتاع. يلعب لنفسه. ان شاء الله ربنا يكرمه بس بس ويجيب جون وان شاء الله المغرب يكسب النهائي. وبس يا جدعان ده كان ردة فعل على الملعب وكلامنا بسيط كده على النهائي اللي جاي يوم الاثنين ان شاء الله الساعه 2 بالليل صباحا. طبعا يبقى يوم الاحد الساعه 2 بالليل. بس ادعوا لنا بس ان النت ما يقطعش عندنا والنبي. احسن الماتش اللي فات النت قطع. بس يا جدعان لو ما اشتركتش في القناه انزل اشترك في القناه وادعم القناه يا جماعه واعمل لايك. ويلا يا جدعان سلام.